إذا قصدك كيف أتحكم بنقطة التصفير والعمل للماكينة فتعال معاي. أول شيء راح أخذ تصميم، راح أختار هذا من الموقع عندي، والحين عندي إياه بهذه الطريقة. لاحظ هنا أن هذه نقطة العمل اللي بتبتدي فيها الماكينة. كل اللي عليه أسويه هو إني أروح إلى Configuration، أضغط عليه وسيستم سيتنج. عقبها يطلع عندك الهومينج بوزيشن والليزر هيد. الهومينج بوزيشن حق مكان التصفير للماكينة، والليزر هيد هو الأساس. أنت هنا عشان تخليها من اليسار إلى اليمين تروح إلى هنا، أوكي، ثم تضغط اكس وشوف شلون يستوي عندك الشغل. الحين الشغل بيروح الى هنا. بعدين عشان تتاكد تروح الى سيميوليشن وشوف الحين الشغل كيف يبتدي وياك. ان شاء الله الشرح يكون واضح وجميل، وهذا اللي عندي، وحياكم الله.